يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبا بالإسلام، يا حبيبي يا شافعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة الله سلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد، أتيت بالسلام والهدى محمد حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين، يا من هليت حياتنا بالإيمان، يا من بجمالك علمت الإحسان، يا من أورت قلوبنا بالقرآن، يا حبيبي يا شافعي يا رسول الله، بأمي وأبي